السلام عليكم، كنتمنى يلقاكم هاد الفيديو بخير وعلى خير. دونك في الدرس اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على كيفاش نقدروا نكريو دي دوكيومون دو كاليتي بروفيسيونيل غراس على تيك. نتعرفوا بعدا شنو هو لا تيك، ليش نقدروا نحتاجوه، شنو هما لي زافونتاج ديالو حتى لي زانكونفينيون. دابور ليش غادي نبداو شنو هو لاتيك. دونك لاتيك هو واحد لونغاج كنستخدموه باش كنكريو دي دوكيومون عندهم واحد لا كاليتي بروفيسيونيل وعندهم واحد كاليتي بروفيسيونيل كتكون زايده. دونك عندهم اون بون كاليتي بروفيسيونيل وغراس على تيك كنقدروا نستركتورو نوتر تكست اون utilisant، يعني كنحتاجو دي كوموند هاد لي كوموند هادو باغ لا سويت غادي نسلمولهم كيفاش انني نخدم دي كوموند خاصين بلا تيك باش نكري انا واحد دوكيومون سيانتيفيك. هاد لي دوكيومون سيانتيفيك كيكون ديستيني لي ستوديون اللي كيكونوا SMA سيونس ماتيماتيك اي ابليكاسيون، حيت هاد لي ستوديون هادو باغ اكزومبل كيكريو leur projet de fin d'études ou leur mémoire, leur thèse en utilisant la tech, ou bien des profs mathématiques. Et toute personne, يعني أي واحد يقدر يكري واحد دوكيمون اللي هو سيانتيفيك. دونك لا تك تعتبر واحد لوتي اللي هي تري امبورطون باش الواحد يقدر يكري هاد التيب ديال لي دوكيمون. من بين الحوايج اللي هما كيتعتبروا افونتاج في لا تك شنو هما؟ نقدروا نكريو واحد الدوكيمون اللي هو كبير بزاف، نقدروا نجيريو هاد لو دوكيمون هذا بلا مارج ديالو بلا تاي. نقدروا نعملوا لا هيرارشي avec une manière simple et facile بالنسبة لي chapitres les sections les sous-sections et tout. دونك في الموتور دو ريشيرش ديالنا ديال جوجل نقدروا نطبيو تك ميكر. هاهي مزيان، هذه لاباج فين نقدروا نانستاليو منها لو تك ميكر. كاينين دي فيرسيون الويندوز 10 حتى الماك او اس ولينكس. دونك اللي عنده 32 بيت ولا دونك هو عنده لا بوسيبيليتي انه ينستالي لو تك ميكر. دونك يكفي انك تشوازي هنايا التيب ديال الويندوز ديالك، سي ساجي بعدا ديال ويندوز ولا ديال لينكس ولا ديال ماك اوس، في كتكومونسي الانستالاسيون. اوكي pour le ميكتيك. دونك هذا هو اللين ديال الميكتيك. Donc, vous pouvez cliquer download et après, تختار type ديال Windows système d'exploitation اللي عندك، واش Windows Mac Linux et autres. donc ملي كتعمل download après avoir installé sur le TechMaker ou le MacTech. donc le TechMaker représente l'éditeur فيه غادي نقدروا نكتبوا. donc كنفتحوا le TechMaker وهذا. كاينين d'autres éditeurs par exemple ديال بحال Text Studio بحال Technic Center. bon les éditeurs كل واحد شنو كيبريفيري. donc انا بالنسبه لي كيعجبني نخدم بالتكنيكر، كيجيني فاسيل à utiliser. donc pour cela انا اخترت انني نخدم به معكم. donc pour commencer الدوكيمون ديالنا الاولاني، donc notre premier document. donc j'ai fait nouveau
دونك نبو خصني نعرف باللي لو كود ديال لاتاك كيكون دائما مكتوب دي كوموند معناها كنكتب واحد سلاش كنكتب وحدها الكوموند ديالي ولو تكست باش يكون عندي باش نقدر هاد لو تكست هذا يكون يبان في لا بارتي ديال ابري كومبيلاسيون يبان في البي دي اف. شنو خصو يكون باين سلاش beginning document و end document. تلاحظوا بلي حتى لا كيعاونك انك تكتب دونك لو تكست ديالي اللي كنكتب entre beginning document و end document هو الوحيد اللي كيقدر يكون عنده لا possibilité انه يكون visuel. Si je mets bonjour par exemple, je dois faire compilation rapide ضروري. شنو كيقول لي لو دوكيمون doit être sauvegardé يعني الا ما كانش ان دوكيمون sauvegarder الكومبيلاسيون ما كتقولش. دونك على داكشي غادي نسجلو الدوكيمون ديالنا نولو ليه بفورما بوان تك. اوكي دونك دابا شنو غادي نعملو اكسيكوتي اللي هي كومبيلاسيون. شنو غادي يطلع لنا واش تافيشا بونجور ولا لا؟ طلعوا لي بلي عندي دو زيرور. دونك شنو كنلاحظوا هنايا كنلاحظوا بلي لا تك ديجا كومبوزي من 3 زون. دونك هاد لا زون هادي كتسمى لا زون دو سيزي كما شفتوا معايا انا كنقدر نكتب فيها. هاد لا زون هادي كتسمى لا زون دو تي. علاش فيها بزاف ديال لي زوتي ماتيماتيك اللي انا نقدر انني نستعملهم فاسيلمون زعما بلا ما نبقى نحفظ شنو هو الكوموند مثلا اللي نقدر نعيط له، شنو هو الكود اللي نقدر انا نكتب باش تافيش لي في البي دي اف ديالي ابري كومبيلاسيون. هاد بي هادي اولا هاد في اولا تيتا اولا الفا. دونك انا داكشي تسمات لا زون دو تي كتعاوننا. دونك هاد لا زون هادي شنو كتسمى لا زون دانفورماسيون. علاش كتعطيني اون انفورماسيون على لو كود ديالي اللي انا كتبت هنايا في لا زون دو سيزي واش هو صحيح واش هو خطا سي ساجي ديغور شنو هو لو تيب تاع هاد ليغور هادي شمن لين الا لاحظتوا شمن لين عندي ليغور. دونك مزيان pour éviter هاد ليغور هادي. دونك انا جي بيزوان ديال دوطخ كود يعني بحال واحد بريامبول ديال لي كود pour après compilation. شنو كيوقع ملي كنعمل انا لا كومبيلاسيون ديالي في الاخر كنلقى لو دوكيمون ديالي ما فيه حتى شي ايرور وفي لافيشاج كيطلع لي داكشي اللي بغيت انا نافيشي لي سامبل ماتيماتيك دي فورمول اللي هي كتكون لون او لا ديفيسيل ا اكرير مثلا كتافيش لي افيك اون سامبليسيتي وبواحد كلاسمون اللي هو كيكون جولي. دونك بور كومونسي شنو غادي نعملو كاينه اون ميثود سامبل يعني باش اننا نبدا واحد دوكيمون ديال لاتيك واحد الميثود اللي هي سامبل وفي نفس الوقت اللي هي سريعه بزاف. دونك كنمشي لاسيستون كنعمل نو اسيستون نوفو دوكيمون. شنو كيعطيني يعني ماشي بالضروره انني كلشي نكون حفظت انا ديك لي كود. انا نوريكم واحد لا ميثود اللي انا نقدر انني نكومونسي بواحد الفاصون اللي هي فاسيل افيكاس ودغيا يعني دغيا انني نكومونسي دوكيمون ديالي. دونك ملي كنعمل اسيستون نوفو دوكيمون كيعطيني هو لا بوسيبيليتي انني نختار كلاس دوكيمون. هاد الكلاس دوكيمنت شنو كتعني انني في الديبار خصني نحدد يعني ما نجيش انا ونكتب هكذا بين اونتر بيجين دوكيمنت ان دوكيمنت التكست لا. شنو خصني نعمل نحدد نقول البروغرام ديالي انا باش غادي نبدا واش انا غادي نكتب واحد الارتيكل واش انا نكتب واحد الرابور واش اللاتر جو بو écrire واحد اللاتر اولا واحد الكتاب
ou la Beamer. Beamer qui représente la présentation en latex. يعني نتوما كتعرفوا بلي إلا بغيتي أنك تكتب دي سامبل ماتيماتيك بغيت تعمل لهم لا بريزونطاسيون اون باوربوينت كتجي شوية ديفيسيل وكاينين بعض المراري بون ما كتقدرش تكون لا فيزواليزاسيون ديك لي فورمول مزيانة. دونك بيمار ديستيني أنني نكتب دي تكست اون فرونسي ونزيد لهم أولا بلا لونغ اللي بغيتي، دونك ماشي بالضروري الفرونسي، ونزيد لهم دي فورمول ماتيماتيك كيما كنخدمو حنايا دي فورمول ماتيماتيك يكون داكشي بروفيسيونيل. دونك كاينين دي زوبسيون أنني نقدر مثلًا نكتب في باج وحدة، نقدر نكتب في 2 كولون اللي بغيتي. لا تاي ديال البوليس تقدر تكون الطاي ديال الكتابة تكون 10.10 ولا 12. كاين الفورما ديال البابي كاش تكون البابي تكون A4 ولا A5 ولا B5 et d'autres. دونك l'encodage PDF8 كتخليني أنني نقرا حيتاش après compilation خصني ديك لي كاركتير accentueux يبانو ماشي نعمل compilation ما يكونوش. دونك لا لونغ هاهي هنايا شوزي الفرونسي فرنش. دونك شنو كيبقى هنايا دي باكيج وهما اللي كيخليو لي ان الكود ديالي يتقرا بحال مثلا الباكيج ديال الجرافيك. الباكيج ديال الجرافيك كيخلي لي ان الا كان عندي شي غراف ولا شي حاجه يتافيشا ابري كومبيلاسيون. الباكيج مثلا ديال الجيومتري كيعطيني لا بوسيبيليتي انني نتحكم في لي ديمونسيون ديال الباج، يعني في اليمين في اليسار الفوق والتحت ليفت رايت توب وبوتوم نكون عارف الديمونسيون ديالهم شحال. سينو خليها بحال هكذا اوتوماتيك ولا انا نقدر نبدل. دونك ابخي ملي كنعمل اوكي شنو كنلاحظ بلي هنايا هاد الباكيج هذا اللي اخترت انا اللي كيتحكم في لي زاكس في لي كاركتير اكسونتيو، والباكيج الثاني ديال الجيومتري. دونك هما هنايا هما اللي كشيت انا وبيجين دوكيمنت وان دوكيمنت تعدلوا لي اوتوماتيك. دونك انا ما عملت والو عي كشيت وهاد الكود هذا تعدل. دونك انا دابا هنايا دون مانيير سامبل الى كليكيت وعملت كريت وعملت بونجور ابري كومبيلاسيون شنو كنلاحظ أنا الدوكيمون ديالي مبقى فيه حتى شي ايغور وانا جي ايفيتي هاد ليغور هادي وكومونسيت دير ديبار بواحد لا مانيير اللي هي سامبل سون ايغور و افيكاس وتقدرت انني في الاخير نافيشي الدوكيمون ديالي فورما بي دي اف. بور لا كومبيلاسيون نقدر نكليكي هنا نعمل كومبيلاسيون رابيد اولا بالكلافي ديال البيسي نعمل اف 1 كتعطيني كومبيلاسيون اللي هي بدا رابيد. وهذا هو الدوكيمون اللي كيطلع لي ابري كومبيلاسيون. دونك هنايا كنقول لكم فيليسيتاسيون قدرتوا انكم تكريو votre premier document LaTeX. Donc on se retrouve Inch'Allah pour une deuxième vidéo اللي غادي نشوفوا فيها d'autres options في LaTeX.